ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой. Моя заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся, я склоняюсь перед тобой, будто молятся, я склоняюсь перед тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. بيترو وأوسيب بينسجنوا. بيترو بيورطوا لأوسيب. عمر بيلاقي أكسانا لابسة ثياب رجالية فبيحبسها بالغرفة وبيحط لها حراس. آلتان بيفكر إنهم قبضوا على ماريسا. أنا واسكندر بيكتشفوا الغرفة السرية. آلتان بيخبر السلطان الحقيقة. السلطان بيتفاجأ إنه مرة اللي عم تدرب ابنه وبيطلب منهم إنهم يجيبوها فبيجيبوا له أكسانا. آلتان وأكسانا بيروحوا لعند كوليشوف. السلام عليكم فاسيلي. وعليكم السلام. وين ابنك الصغير؟ هو ما اجى لهون يا بيك. أنا سمعت إنه إجا على تركيا وجاب معه ولد. بأكد لك يا بيك إنه أنا ابني رومان أنا لسه لهلأ ما شفته. ومن وين له الولد؟ ابني لساته عزابي، ما بعرف عن أي ولد عم تحكي حضرتك. يعني اللي قال لي الخبر كان عم يكذب. معناها بس يبين ابنك أعطيني خبر. حاضر يا بيك. تسمح لي روح هلأ؟ آلتان؟ شو هالمفاجأة؟ اجيت لحتى تشوفني؟ لا أبداً أيقول. أنا ما أجيت لعندك. بتمنى تعذروني. لازم أمشي. مع السلامة يا آلتان بيك. شو بدي أفهم من هذا التصرف؟ هو إجا لهون بس ما عنده وقت لإلي. أدري وضعه يا بنتي. آلتان بيك وريث عرش مولانا السلطان وعنده كتير أمور لازم يتابعها. يعني أنا ما إلي مكان؟ ماشي، أنا بورجي. لو سمحت يا بيك، بقدر أسألك سؤال؟ شو هدف زيارة آلتان بيك على بيتكم؟ إجا لعنا لحتى يقابل فاسيلي. في أسرار ببيتي وكأني مو موجود. بتحب حضرتك استفسر عن الموضوع؟ حاول تعرف وانتبه بكل هدوء بلا ما يحس. تأمر يا بيك. قلت لك إنك غلطان لما جبت معك ولد غريب من روسيا. آلتان كان عم يدور عليك وسأل عنه، وهذا الشيء ما بيطمن. الولد مو غريب. نحن لازم
لازم نخبي رومان والبنت. عرفت شو الموضوع يا آيغول؟ ألتان سأل فاسيلي إذا في عنده شي خبر عن كلاديفيا. ومين هاي؟ كلاديفيا هي بتكون مرت فاسيلي. ألتان عاش عندها فترة منيحة ببيتها. ممتاز هالحكي. عنده وحدة روسية اختيارها أهم مني. ما في داعي تعصبي آيغول، ليش أنت هيك؟ كل هالطواقية اللي هون مخربطة ببعضها. ما فيك تطلب من هالخادمة الغبية أي شيء. بس يا ريت لو بقدر رجعها لفاطمة. فوت هذا البيت، وانتوا هلا رح تعيشوا هون. معقول؟ شو هالبيت هاد؟ شو مو عاجبك؟ طيب ما فينا نعمل شي، بضل أحسن لك من الخوف وانت قاعد ببيت باشكورت بيك. لا، انت فهمت قصدي غلط. بالعكس هذا المكان عاجبني. شكراً كتير لحضرتك. المهم فاسيلي رح يجيب لك كل شي بيلزمك. حلو كتير فاطمة، حلو كتير. مبين أمورك منيحة. خبريني هلأ شو عملتي؟ أنا عملت مثل ما أمرتني يا دكتور موريسون. كملي. أنا تمشيت بالأول بين غرف القصر ودخلت على الحرم لك مثل ما طلبت حضرتك. وشو اللي شفتي يا فاطمة؟ شفت بنت مو معروفة بغرفة ألتان بيك. ايه وبعدين؟ هي خافت مني. كان كل اللي بالحرم لك نايم عدا اسكندر بيك. كان عم يدور على حدا وعم ينادي على وحدة اسمها آنا. وفي حدا شافك؟ لا، هو ما شافني يا دكتور. ممتاز، عن جد برافو عليكي. وهلأ رح تنامي يا فاطمة، وبكرة الصبح ما رح تتذكري أي شيء. ماما، ماما. ماما، ماما، أنا بحاجتك. أنا بحاجتك كتير هلأ.
أنا بدي أتحداك بالمبارزة. شو قلت؟ أنت سببت لي إهانة كبيرة والدم هو الحل الوحيد يلي أنا ممكن أقبله. لحظة بس، أي إهانة اسكندر؟ هاي المبارزة رح تكون على شرف بنت كتير بتهمني. وإذا أنت بترفض رح تكون جبان. أنا رح روح واستناك بصالة التدريب. رح خليك تندم على الشيء البشع اللي عملته. دافع عن حالك. اسكندر، في مجال تشرح لي شو الموضوع؟ شو اللي مخليك معصب؟ انت بتعرف كتير منيح. دافع عن حالك. لازم تجاوب على سؤالي بالأول. شو سبب المبارزة؟ هيا حراس، احملوه على غرفته. دخلوه لجوا. شو صاير له؟ ما في شي، بس لما شاف الدم غاب عن الوعي. دكتورة إيما، في شي حابب تشرحي لي إياه؟ اسكندر بيك اليوم إجا لعندي وتحداني بالمبارزة. مبارزة؟ وبهالمكان؟ أول مرة بسمع بهالموضوع. ليكون بسبب هديك البنت. أي بنت؟ يلي بينادوا لها أنا. هي رفيقتي القوقازية أكسانا. البنت عاجبته كتير، واليوم بالليل هي كانت عندك بالغرفة. شو؟ ايه يا بيك، أنا بنفسي شفتها كيف فاتت لعندك. لا، من الواضح إنه في سوء تفاهم، لأنه أنا امبارح ما كنت بالقصر. دكتورة إيما، أكيد أنتِ رح تشوفي هاي البنت اليوم. ايه طبعاً. خليها تمر علي. طيب. أعطيني إيدك لحتى أشوفها اسكندر. ولا يهمك، كل شي رح يكون منيح. شوي وبيروح الوجع. تحمل. اسكندر؟ شو يلي صار معك؟ أعطيني عنك. اسكندر، شو يلي صار؟ أنا عملت كرمالك مبارزة. شو؟ تبارزت مشانك مع آلتان، لأني عرفت إنك ضليتي مبارح طول الليل بغرفته. أنا شفتك. إيه، أنا رحت لهنيك، بس مو مشان شي. أنا كان بدي أحكي معه وما شفته. عم تحكي جد؟ إيه طبعاً.
طيب ليش لكن ضليتي طول الليل عنده؟ بجوز ما تصدقني إذا حكيت لك. بتوقع إني شفت امبارح بالليل شبح بالممر، وكان عم يمشي باتجاهي، فخفت كتير وهربت على الغرفة وسكرت الباب، من خوفي ضليت بغرفته وخفيت للصبح، مو أكتر. أنت بتعرف إني ممكن أخفى بأي مكان. يعني هو ما كان هنيك؟ طبعاً، لكن شو؟ ما في داعي للخوف. أنا ما بدي إياكي تخافي من أي شيء أبداً. أنا رح ضلني على طول جنبك. أنا بدي نام، بس لأنه كنت طول الليل فايق. إيه، ولا يهمك. أنا بحبك فوق ما تتصوري. أنا ادخل. أهلا وسهلا. أنا وحدة تانية عم تدور على المشاكل بالقصر. قولي لي شو اللي جابك لهون؟ أنا ما كنت عم دور على المشاكل، كنت عم دور عليك. سامحني، ما كنت بعرف إنك هلأ شخصية مهمة، وريث العرش. فكرتك حاسس بالوحدة وبدك مساعدة، أو مثلاً مو مبسوط، بس ما طلعت هيك. أنا هون ما عندي وقت للزعل، ويلي حابين يساعدوني كتار لدرجة إني ما بقدر عدهم. فهمت عليك. شو رأيك تقلي وين أكسانا وما رح أزعجك بأي موضوع؟ مزبوط. أكسانا هلأ بمكان آمن، وانتي كمان رح وديكي لهنيك لأنه ما إلك شغل بالقصر. وما فكرت إنه أنا ما عاد بدي روح من الحرم لك؟ شو قصدك إنه ما بدك؟ ليش لحتى تضلي هون بالقصر؟ ما انتي بتعرفي كتير منيح إني مستحيل اختارك. اسمعيني شو رح أقلك. ارجعي على بيتك فوراً بروسيا، ولاقي لك زوج منيح، واعملي عيلة وعيشوا مع بعض كل العمر. أنا اسمعي مني ولا تحنديني. مو مشكلة، يمكن أنت مو بحاجتي، بس غيرك بحاجتي فوق ما بتتصور. انتي شو قصدك؟ بدك تضلي من شان اسكندر؟ ايه، وليش لا؟ يعني انتي ما بتعرفي تعملي اي شيء؟ معقول مانك شايفه انه مانو حلو؟ شنيع كتير. كم مرة قلت لك بدي يبين مثل الأوروبيات الأنيقات راقيات وما عم تستوعبي. بس أكيد هن ما عندهم خادمات غبيات مثلك. بس طالعة حلوة كتير يا خانم، صدقيني كتير حلوة. بدك تجادليني؟ معقول؟ من كل عقلك؟ مو محترمة وما عندك موهبة. خلص أنا ما عاد قادرة أتحمل فشلك أكثر من هيك. دينيس خانم، أنا لازم أقول لك شغلة كتير مهمة صارت. إنه أنت ما في عندك نظر؟ كثير واضح إنه الوقت ما مناسب. اتركوني لحالي بسرعة. بعتذر. ادخل. طلبتني يا عمر؟ ايه، أنا كنت عم دور عليك يا آيغول خانم، لأنه بصراحة لازم أقول لك شيء كتير مهم.
تخيل يا عمر، امبارح اجا لعنا آلتان، ما حكى معي حتى. أبي قال لي إنه هو مشغول بالحكم. عمر دخيلك ساعدني، شو لازم أعمل؟ إذا لسه ما صار سلطان والأمور الحكومية عنده أهم مني. أنا عن هذا الموضوع كنت بدي أحكي معك. أنت لازم تعرفي آلتان بده يتزوج بنت كانت موجودة هون، قوقازية روسية. شو؟ إيه، مثل ما عم قل لك، ومولانا السلطان موافق. أنا بنفسي سمعت إنه ما عنده أي مانع آلتان يتزوج من هاي البنت، هيك قال. أنا ما رح أسمح له. في عنا قانون، وبالقانون لازم يسألني لإلي. أنا مرته الأولى. هلا القانون مكتوب للناس العاديين، بس أكيد مو الوريث المقصود. بعدين أنت لسه ما صرتي مرته، وصعب إنك تثبتي هذا الشيء. هو بيقدر يتزوج ويعملها هي الأولى مو أنت، ويقدر يتنازل عنك نهائياً. أنا بدي أفهم بشو غلطت. قولي خان سافر وآلتان ما بده يعني. أنا وحيدة يا عمر. لا، أنت مانك وحيدة أبداً. ما أنت بتعرفي إنه أنا بموت فيكي وبحبك كتير كمان. بحبك أكتر من حالي ومستعد أرمي كنوز الدنيا تحت رجليكي. وشو هاي الكنوز؟ أنت ما رح تصير سلطان بعمرك. بس أنت ما بتعرفي لسه، بهاي الدنيا أبداً ما في شيء مستحيل. إذا بتكوني أنت معي أكيد رح أوصل وحقق كتير شغلات. بس أنت كوني معي، أنا بحبك هاي قول. أنت كيف بتسمح لحالك؟ بلشت تتجاوز كل الحدود يا عمر. ليكون خطر ببالك إني فقدت عذريتي. أنت غلطان، لساتني مثل ما أنا. والدكتورة إيما بتقدر تأكد كلامي. أما عذريتي رح حافظ عليها لزوجي. هي مو مشكلة، أنا هيك بكون مبسوط أكتر. إذا أنا رح صير زوجك فعذرية المرأة هي أغلى هدية للرجل، وأنا كمان في عندي هدية لإلك. على فكرة هذا الحلقة كتير لعبة لك. شوفي، شايفة قديش طالعة حلوة؟ عن جد هالحلقة كتير لعبة لي. بتشكرك على هاي الهدية. هاي البداية بس، رح أرمي العالم كله تحت رجليكي. عندي فضول أعرف إذا حكيت هالحكي لدينيس خانو. ليش شو دخل دينيس خانم بالموضوع؟ الكل عم بيقولوا إنك كنت عندها وبغرفتها. شو هالتخيلات الغريبة هي؟ أنا وهي؟ أنت كيف ممكن يخطر لك هيك شي؟ عمر، ما أنت بتعرف إنه بالقصر في أذنين وعيون. معقول عم يحكوا عنكم إذا ما في شي؟ بعتقد أنا بعرف من وين عم تجي هاي الإشاعة، بس أنت هاي حية الكوبرا عم تسبلي بعيونها وتتدلل علي. فهمت عليك، بس هي كمان كان فيها تساعدك. هاي قول، هاي وحدة مجنونة صدقيني، أقنعت حالها إنها ممكن تصير وريثة السلطان. بعتقد إنه هاي الفكرة ما سيئة بالمرة. شو؟ إيه،
لما تصير هي الوريثة أنت بتتزوجها، بتستنى اللحظة المناسبة وبتقتلها. مثل ما أنت قلت قبل شوي، بهالدنيا ما في أي شيء مستحيل. قول أنت عم تفاجئيني كتير. أنا ما كنت مفكر إنك هيك. كيف يعني؟ يعني قوية. هيك لازم تفكر مرت السلطان. يا خانم، شو اللي صاير معك؟ رح جيب لها مي. أعطيني لشمامة من هي. شو اللي صار؟ شو بها دينيس خانم؟ ما بنعرف. دينيس خانم، شو اللي صاير؟ باين إنك تعبانة. شو رأيك أعطيكي قطرة مهدئة؟ ما بدي قطراتك المهدئة، أنا بدي شي تاني منك. كتير سمعتهم عم يحكوا إنه أنت في عندك مرهم تأثيره خيالي على البشرة. بدي هذا المرهم اللي بيحطوه حتى يصغروا، وعم يقولوا إنه له مفعول كتير حلو كمان على الوش. مو هلأ، خلينا نستنى. أنا لازم أفحصك بالأول مشان أعرف شو سبب تعبك. لازم تنفذي أوامري. جيبي المرهم وحطي لي إياه مثل ما عم قلك. إيه بس أنا بعطيه للبنات وهو دائماً معي، بس أنا ما كنت بغامر وبعرضه على حضرتك دينيس خانم لأنه بتركيبته في حليب معزة محمد، لهيك ريحته مقرفة فوق ما تتصوري. معلش دكتورة إما، حطي لي يلا. مو مشكلة طالما أنت هيك بدك. لازم تتحملي لأنه النتيجة تستاهل. بتمنى يكون هيك. احكي لي معناتها إما خانم، كيف خلصت بعدين قصة القوقازية؟ يا خانم، طلع كل شي انحكى عنها مانو صح. القوقازية يلي جابوها على الحرم لك طلعت مو حبيبة ألتان بيك. يعني هي ما طلعت حبيبته لألتان بيك؟ معناتها من وين اجت قصة هاي القوقازية؟ صاروا يقولوا إنه ألتان بيك مخبي عنا هون بالقصر حبيبته. ما بعرف عن هالموضوع. هي أكيد بتكون آيغول. هي حكت عن هاي البنت القوقازية لعمر. يعني دينيس خانم ما بتلفت لك انتباهك أبداً يا عمر باشا؟ أبداً. ولا شوي؟ ولا شوي. ذكرني شو سميتها؟ قلت لي عجوز شو قلت عنها؟ قلي يلا. تشبه حية الكوبرا. بكفي حكي عنها، خليني بس أتأملك هلأ. أنت كتير حلوة. ادخل. بعتذر يا بيك، بس دينيس خانم طالبتك لعندها. شايف؟ حتى نص ساعة ما فيها بلاك. ما في داعي للضحك. أنت استنيني هون، ما رح أتأخر. ما تروحي على محل. مو مشكلة. بس أنا بورجيك. أنا ما قدرت ما نبهك. صار سوء تفاهم، ما رح تصدق إذا بقلك آيغول هي يلي عملت هيك قصداً، وأكيد لازم نكتشف هذا الشيء بسرعة. أما حالياً كل هاي الإشاعات عن ألتان والقوقازية آيغول السبب فيها. طلعت بمنظر غبي.
اعذرني لأني عم حاكيك بهي الطريقة. لا عادي ولا يهمك. أنا عم بحكي معك هيك من خوفي عليك، فهمت؟ هي طبعاً. وحالياً السلطان غضبان عليك، وحتى آلتان بتوقع أنه يكون حاقد عليك. ما أنت كمان حاولت أنك تبتزه، كنت عم تتوهم أنك رح تقدر تحرجه. ما توقعت أنه الموضوع رح ينقلب هيك. لكن شو؟ كنت أفكر إنه الأمر كل هالقد سهل، وهلأ الظروف كلها ضدك، وبدي اضطر إني أعمل مشانك كل جهدي لحتى برر تصرفك وأقدر بعدك عن كل المشاكل يلي سببتهم المحبوبة آيغول. أنا متأكد إنه هي غلطت. هيك أسهل، منقول إنه غلطت، ولا شو رأيك؟ أنا بتشكرك يا أميرتي. سامحيني لازم روح. كله من المرهم. شو عملت بحالي؟ آيغول، ادخل. بقدر أقطعك بس شوي يا دينيس خانم؟ طالع اليوم بتجنني. لا تجاملني دكتور. عن جد عم أحكي، اليوم حليان كتير. شو هو السر؟ شوية حليب معزة محمط. في ناس ما بيقدروا يتحملوا الريحة. ما في داعي هلأ لمجاملاتك يا موريسون، أنا ماني محتاجتن. اليوم كان تعيس وما كان في ولا شوية حظ بالمرة. وأنا بدي فرجيكي هلأ شي كتير مميز رح يخلي نهارك يصير أحسن. شو رأيك؟ خلينا نروح. وما بتضايقك ريحة الحليب يلي حاططها؟ لا. برافو برافو موريسون، يلا نروح. سمعتي عن طريقة التنويم المغناطيسي يا دينيس خانم؟ بأوروبا بيستخدموها بشكل دائم. سمعت هيك شي، بدك تقلي إنك بتعرف تعمله؟ إيه، ومو بس هيك، أنا حتى طورته. إنه ندخل الشخص بحالة اللاوعي شغلة مانا صعبة، بس أنا عملت دواء بيخلي المريض ينفذ شو ما بدي. أول شي الدواء، بعدين بيجي التنويم، والشخص ممكن ينفذ كل شي بيخطر ببالك أو أي شي بدك إياه. شو ما بدي؟ إيه يا خانم، أنا جربت الدواء تبعي عليها وتأثيره ما في عليه أي شائبة. طول ما هالدواء فعال، فاطمة رح تنفذ كل شي أنا ممكن أطلبه منها، حتى لو أعطيتي الأمر بوقت سابق. معقول دكتور؟ رغم كل شي قلت لك إياه، تصرفاتها بتبين للكل إنها طبيعية تماماً، ما حدا رح يشك بأي شي. وبعد ما ينتهي مفعول الدواء مستحيل تتذكر ولا شغلة. شي حلو. ما قلت لك يا دينيس خانم؟ اليوم ما سيء مثل ما قلتي لي. طيب فينا نخليها تروح لعند آيغول؟ أكيد فينا. وآيغول ما رح تشك بشي؟ بضمن لك هالشي.
فاطمة، اسمعي، انت هلأ لازم تروحي على بيت آيغول خانم وبتقلي لها انه انت هلأ صرتي منيحة. حاضر يا دكتور. بدك تخدميها مثل ما انت متعودة، بعدها بتروحي. شو بتساوي؟ بتروحي تقتلي آيغول؟ بأمرك يا خانم. في كل ايدي عم بيوجعوني. عادي، مو مشكلة. بطلت صدق حيلك هي. بس أنا بدي آكل. ايه سمعتك، بس اعذريني، أنا بطلت صدق. أنت ليش جبتني لهون؟ لفرجيكي خرايط نجوم المرحوم آيدن بيك. بهي الخرايط هو قال لي إنه ابني رح بيصير حاكم على كل هذا العالم، وبتولده مرة ما بقدر إني أقتلها مرتين. ومين هي؟ يعني عن جد ما فهمتي؟ انت يا ماريسا. ايه، والليلة رح تحبلي بابننا حاكم العالم، وما رح تقدري تعملي شي لأنه قدرنا نكون سوا. شو اللي بيضحك؟ هدول النجوم خدعوك. أنا ما بجيب ولاد. حاجتك كذب. لا، هذا عقاب إلي على ذنبي. بس أنت لا تقلق، في عندك مرة وابنها موجود، وهو الوريث تبعك. بس زليخة ماتت من زمان. هي عايشة، وابنك ولد كمان. لكانوا الخرايط يلي فرجاني اياها آيدن بيك. انت عم بتقولي انه خدعتني النجوم؟ لا، المرة يلي ما قدرت تقتلها مرتين. كان ممكن يكون كل شيء غير هيك. آيدن بيك طلع معه حق. لوين؟ تعال فتني بالأول قولي خان. هي النجمة بتدل على طريق سيد هذا العالم وحاكم كل الشعوب. وين؟ هون. هذا هو الطريق، بس بتصور ناقص جزء مهم من الخريطة. يمكن هالشي لأنه الورق قديم. لازم ندور على الجزء الناقص من الخريطة، صح؟ ايه معلوم، بس وين رح نلاقيه؟ بنفس المحل يلي قضى فيه المنجم آخر أيامه. بروسيا؟ أنا هلأ ما بقدر سافر مشانه. يا بيك، تسمح لي أنا أسافر لهونيك مكانك؟ رحت شي مرة على روسيا؟ أنا ما رحت، بس بروح، مو مشكلة. اطمن، بقدر دبر حالي. أنت ما بتعرف عن شو عم تحكي. ممكن يسرقوك أو حتى يقتلوك. هالبلد مرعبة. حاسس إنه في شي قوي عم بيشدك لهنيك. بروسيا بالتحديد في مفاتيح لكل الألغاز.
أنا ما عم بتخيل شو رح يصير بمستقبلي. رجع زليخة لعندك وكون الوريث. رح تضلي مربطة لحتى أقرر شو أعمل معك. أنا جورفان، يلا فكني. جاوبني، ليش الكل مهتمين بتنبؤات النجوم هي؟ طيب مو انتو بالعادة ما بتآمنوا بهي القصص؟ فشو صار لصرتوا تآمنوا فيها؟ شغلة النجوم إنه ندلوا على الطريق، أما نمشي بهالطريق أو لا الشخص هو اللي بيقرر. بعد موت آيدن بيك كان يقعد قبل 100 بيك كتير بهالمكتب، وأنا بعرف إنه حاول يلاقي مفتاح للخرايط لحتى يفهم، بس هذا المفتاح معي أنا، وإذا بيعرف إني خبيت عنه هي الوثيقة رح يقتلني. الناس دائماً بيحاولوا يلعبوا على القدر يا ماريسا. يا خانم، خادمتك فاطمة. فاطمة، أخيراً رجعتي. كيف صرتي هلأ؟ أنا منيحة وجاهزة لأخدم حضرتك. أنا كنت كتير بحاجتك. سامحيني إنك تحملتي كل هذا بسببي أنا. ما في داعي يا خانم نحكي عن هالموضوع. شو رأيك مشط لك شعرك قبل ما تنامي؟ خبريني يا خانم، أنت شو أخبارك؟ احكي لي كل شيء. أكيد خطيبك هو يلي هداكي هذا الحلق الحلو. عن جد حلو ما هيك؟ لا، آلتان ما هدانيها، هي هدية عمر باشا. بتعرفي صار كتير شغلات وقت كنتي بالحجر الصحي. عمر هلأ صار هو الصدر الأعظم. هو ما بيعجبني كتير، أقل بكتير من جولي خان أو حتى آلتان. خطيبك؟ إيه آلتان. على فكرة هو كتير متكبر. أنا اكتشفت حبي الحقيقي هو بس لجولي خان. إيه يا خانم، بس عمر بيحبني كتير، بيعمل مشاني أي شي. تعرفي يمكن إني اتزوجه لإله، بس بدي ضل حبه لجولي خان كتير. ساعدوني!